السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي امن ناجحه. ان شاء الله اقتراح جديد غادي نشارك معكم. هاد الايس كريم ولا هاد الكلاص اللي كيجي خطير في المذاق، كيجي رائع صراحه الله. كيطيح لينا اقتصادي، يعني بتكلفه اقل من اننا نشريوه من برا. مذاقو ما نعاود لكمش عليه صراحه. نتمنى انكم تجربوا وتخليوا لي في التعاليق كيف جاكم. ولا عجبكم ما تنساونيش لايك. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه والمكونات. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج الحليب مركز محلى، يعني هذا المكون كيعطي واحد المذاق رائع بزاف صراحه. الا كان متواجد يعني ومتوفر عندكم لما لا يعني ديروه، لانه كيعطي واحد اللذه رائعه بزاف. عفوا. انا هنا عندي في الكريمه عندي لا كريم شونتي، ولكن الكريم شونتي يعني نتوما ماشي ملزمين انكم ديروا لا كريم شونتي. تقدروا ديروا الكريمه السائله، تقدروا ديروا شي موس ديال لا كريم، يعني ديال موس هكا ديال يعني ديال الفاني موس، المهم على حسب الذوق اللي بغيتو نتوما. انا اختاريت يعني لا كريم شونتي مع الحليب المركز المحلى. كريمه سائله حتى هي كتجي معها. الا بغيتو ديروا كريمه سائله يعني علبه ديال 500 ملل مع علبه ديال الحليب المركز المحلى اللي هو حتى هو العبار ديالو تقريبا 400 غرام، يعني 300 وشي حاجه 397 بالضبط اللي فيه ديال الغرام. بالنسبه للبنات اللي يعني كاينين هنا في ايطاليا، الا بغيتو تاخذوا هذا الحليب مركز محلى، انا سابقا يعني في الاول كنت كناخذه من عند الجزار. حاليا بالصدفه لقيته غير في ام دي اللي حداها سوبر ام دي راه موجود. هاد العلبه كدير 2 غرفه شي حاجه. المهم بغيتو ديروه في الدار، حتى الطريقه ديالو سهله صراحه في الدار، غير مع الوقت الا ما كانش الوقت طبعا كتمشي كضطر بانها كتاخدي الجاهز. وطريقته في الدار ان شاء الله من هنا لقدام غادي نشاركها معكم ان شاء الله بحول الله في شي فيديو. المهم المكونات هما واضحين كيف ما شفتوا. نص لتر ديال الحليب يعني 3 ديال الكيسان عبرته معكم بالكاس، العلبه ديال الحليب مركز، ساشيه من الفاني للتنسيم، وساشيه ديال لا كريم شونتي اللي فيها تقريبا 100 ماشي تقريبا يعني بالضبط فيها 150 غرام. هادو هما المكونات. كنخلط هكا يعني هذيك البودر ديال الحليب شونتي باش ما ديال لا كريم باش ما طيرش عليا. ومن بعد عاد كندير السرعه ديال الطراب على اقصى السرعه صافي، وكنطرب هاد المكونات مع بعضياتهم. يعني لا كريم شونتي كنطربها مزيان مع الحليب وما كنخليهاش يعني حتى كتعقد ليا هنا في لي كلاص، ما كنخليوهاش حتى كتعقد، غير كنطربوها حتى كتماسك شويه كتشد راسها وصافي. ضفت عليهم هاد العلبه ديال يعني ديال الحليب كيف ما شفتوا، وعادي نعاود نطرب شويه ماشي بزاف، غادي نحصل على واحد القوام اللي خفيف. دائما في لي كلاص ما تحاولوش تخليو الكريمه عاقده بزاف بحال اللي كنديروا في لي طارد وفي لي كيك. صافي كنحصل على هذا القوام هذا كيكون سائل كيف ما غادي تشوفوا معايا. غادي نحاول يعني نقربكم من الصوره. هذا هو القوام اللي تخليو عليه الكلاص ديالكم. فايت لي حطيت معكم واحد الكلاص، غادي نخلي لكم ان شاء الله الرابط ديالو يعني بمكونات وحدين اخرين، وكيبقى لكم الاختيار. يعني الا بغيتو ديروهم بديك المكونات ديروا، بغيتو توفرت عندكم هاد المكونات ديروه. المهم هو انه بسيط ولكن المذاق ديالو كيجي رائع صراحه. بالنسبه لي يعني فاش بغيتو ديروه حتى هي كيبقى لكم الاختيار. انا هنايا درتهم شي وحدين فرديين في هاد لي مول ديال السيليكون. الا توفروا عندكم هما راهم كيجيو ساهلين، يعني باش كنبغيو نديمو ليهم راهم كيجيو ساهلين. المهم درتهم هنايا وكانوا عندي هنا ما عنديش عويدات صراحه، عندي هادو غير باش كنحركوا القهوه، استغليتهم وصافي. الا عندكم العويدات من الاحسن، العويدات كيكونوا يعني كيشدوا راسهم، حتى هادو كيشدوا ولكن العويدات كيكونوا احسن. صافي هنايا اختاريت نديرو عاوتاني في مول هكا اللي طويل. كان عندكم هاد لي مول اللي غادي ديروه، ما كانش غادي ديروه في طاسه ديال البلاستيك حتى هي راه سهله.
كيف ما درت انا، يعني عمرت هذا المول هذا واللي شاط ليا درتو فواحد الطويصه ديال البلاستيك. راه كيف ما كتشوفوا صراحه كيعطي واحد الكميه اللي كثيره، شفتوا شحال ديال من وحده فرديه ويعني وتقريبا وهذاك راه عائلي، راه طاسه كبيره. صافي ودخلتهم للثلاجه، خليتهم الليله كامله. من الاحسن تخليوه الليله كامله، ولا كان عندك من مجمد يعني زوين راه كيتجمد بلا ما يكمل الليله، ولكن الا بغيتو تخليوه حتى لغد ليه ممكن. انا هنا اختاريت انني في التزيين ندير شويه بالشكلاط، اللي بغى الشكلاط نوع هكا شويه غادي نخليه هكا باللون الابيض. بالنسبه للشكلاط خديت اي نوع ديال الشكلاط عندكم، ذوبته، ضفت عليه واحد المعلقه تقريبا هكا ديال الزيت النباتيه، ذوبته في الميكرووند، حطيته هكا لي ثواني. بما داب ديك الشكلاط صافي حركته مزيان صافي وخرجت هاد لي كلاص ديالي. كنديمو ليهم يعني الدور ديال هاد الاخر الليمون ديال السيليكون صراحه ها نتوما كتشوفوا كديمو ليهم بكل سهوله، ما كيعذبوكمش نهائيا الا كانوا علاش لا. صافي وكنبدا كنغطس هذاك يعني الكلاص في هذاك الشكلاط، وصافي كنستقطب داك الفائض وكنحطو هكا في الورق، يعني بالزربه بالزربه كينشف صافي. ودز يعني ما تحطوا هادشي حتى تبغيو صافي غادي تحطوه تاكلوه، يعني كتعرفوا ان الكلاص حساس بزاف، ما تخرجوش وتخليوه مباشره، كتزينوه وكتقدموه مباشره لانه هو يعني كيذوب بسرعه. صافي تزينت هذا العائلي بشويه ديال الكراميل وشويه هكا ديال النوتشي صافي. وهادو اللي فردين هانتوما كتشوفوا خليت شي وحدين يعني بيضين ودرت شي وحدين في الشكلاط وكيجيو رائعين صراحه الله، كيجيو غزالين بزاف. وهذا هاد الشكل هذا تقدروا تقدموه حتى للضيوف، راه كيجي المذاق ديالو كيف ما قلت لكم، مذاق كيجي رائع بزاف. يعني الا قلت لكم المذاق كاين يعني راه كاين. المهم انا عليا كنضمن لكم المذاق يعني، اما ما تبقى ديال ان الشكل ديروه على حسابكم. المولات فاش ما بغيتو ديروهم. المهم انا كندوق باش نقول لكم يعني ذقته وباش ناكد لكم بانه المذاق كاين. المهم الى عجبكم الفيديو ديالي طبعا ديال اليوم ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم ولي لايكات ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. تبقوا على خير وتهلاو في ريوسكم، مع السلامه وباي باي.